السلام عليكم. وعليكم السلام. عدوزي خالتي انت الاولى. لا لا انا ما مزروباش، يا خدي بالصحة والراحة. انا مزروبه ولكن غدوزي انت الاولى. يا ودي الله يهديك اخودي. واخا خالتي، عافاك عطيني كيلو ديال السفرجل وما يكونش حامض باش ما يطلقش ليا ديك البنه ديالو. عاد سكنتي هنايا ما عمرني شفتك. لا خالتي انا ما ساكناش هنا، غير كنت دايزه وخاصني شي تقضيه باش نصاوب الطويجين ديالي ديال السفرجل معمر بالحوت. على كاين شي طاجين ديال السفرجل معمر بالحوت؟ كاين، واللي كنقولها لي كيتعجب، والوصفه ساهله. شدي ليا السفرجل، قطعية ليا دويورات، حطيه ينشف، زيدي ليا الحوت حتى هو، قطعية مكعبات، ودوك المكعبات ما يكونوا ما كبار ما صغار، عينك ميزانك بين وبين. وشدي ليا كلشي، ديري ليا في طويجين وزيدي عليه واحد la sauce وتشوفي الطاجين كي كيجي، شهوة منه مش شهيتك فيه. كتوحمي؟ لا خالتي باقا ما مزوجاش. 06. لا عندي 07. قيدي ليا. هاي نمرتي وعيطي ليا. صافي نتصوروا؟ واخا.